هل يجري الربا في العملات الورقية التي نتعامل بها بيعا وشراء؟ ما هو حكم التداول في الذهب من خلال منصات الإنترنت وتطبيقاته؟ ما هو حكم الاستثمار من خلال تطبيق جولد إيرا؟ هذا ما سنتعرف عليه في لقاء اليوم، فابقوا معنا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. في لقاء اليوم نعرض لحكم الربح من التداول والاستثمار في الذهب عبر منصات وتطبيقات الإنترنت، لا سيما بعد أن ظهرت العديد من منصات وتطبيقات التداول والاستثمار في الذهب على الإنترنت كتطبيق جولد إيرا وغيره من التطبيقات. اعتدنا قبل أن نعرض للحكم الشرعي لمسألة من المسائل أن نؤصل لها، وذلك من خلال بيان صورة المعاملة، وذلك تطبيقا للقاعدة الأصولية القاضية بأن الحكم على الشيء فرع عن تصوره. هنا لابد من القول بأن الربح من التداول والاستثمار من خلال تطبيقات ومنصات الذهب على الإنترنت تختلف صوره، وأن لكل صورة حكمها. وقبل أن نبدأ في بيان هذه الصور وأحكامها، نؤكد على أن سبب اختلاف الفقهاء في حكم بيع وشراء وتداول الذهب من خلال التطبيقات والمنصات الإلكترونية يرجع إلى اختلافهم حول طبيعة العملات الورقية التي يتعامل بها الناس بيعا وشراء. فمن رأى أن العملات الورقية تقوم مقام الذهب والفضة في التعامل بها، وأن الأشياء تقوم بها في هذا العصر لاختفاء التعامل بالذهب والفضة واطمئنان النفوذ بتمولها وادخارها وحصول الثقة بها كوسيط في التداول والتبادل، قال بتحريم بيع وشراء العملات الورقية والذهب والفضة من خلال هذه التطبيقات والمنصات إلا بشروط معينة نعرض لها فيما يأتي، وذلك لما يعرف عند الفقهاء بعلة الثمانية، أي أن هذه العملات أثمان للأشياء تباع وتشترى وتقدر بها، حيث إن علة جريان الربا في الذهب والفضة هو مطلق الثمانية، وهي متحققة في العملة الورقية، فينطبق على العملات الورقية ما ينطبق على الذهب والفضة من شروط، هي وجوب التقابض في المجلس وعدم جواز التأخير أو التأجيل والتماثل إن كانت من نفس الجنس. أما الاتجاه الثاني فيرى أصحابه من الفقهاء أن الذهب المصوغ، أي الذي دخلته الصناعة، أخرجته الصياغة أو الصناعة من كونه ثمنا، أي وسيطا للتبادل، فانتفت بذلك علة النقدية أو الثمنية التي توجب شروط الحلول والتقابض والتماثل، ويترتب عليها تحريم التفاضل وتحريم البيع الآجل. فحينئذ يصير الذهب والفضة المصوغان سلعة من السلع التي يجري فيها اعتبار قيمة الصنعة، وهي هنا الصياغة، إذ من المعلوم أن الحكم يدور مع علته وجودا وعدما. إلى هذا القول الثاني ذهبت دار الإفتاء المصرية، والذي نميل إليه القول الأول القائل بأن الأوراق النقدية لها حكم النقدين الذهب والفضة، فيجري عليها الربا بنوعيها، ربا الفضل وربا النسيئة. دليل ذلك ما رواه البخاري واللفظ له ومسلم عن أبي المنهال يقول: سألت البراء بن عازب رضي الله عنه وزيد بن أرقم عن الصرف. معنى الصرف هو بيع النقود بالنقود كالذهب بالفضة أو الدولار بالجنيه. فقال: كنا تاجرين على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فسألنا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الصرف، فقال: إن كان يدا بيد أي بالقبض في نفس المجلس فلا بأس، وإن كان نساء أي يتأخر قبض المال فلا يصلح. كذلك ما رواه مسلم في صحيحه من حديث عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الذهب بالذهب والفضة بالفضة والبر بالبر والشعير بالشعير والتمر بالتمر والملح بالملح مثلا بمثل سواء بسواء يدا بيد، فإذا اختلفت هذه الأصناف فبيعوا كيف شئتم إذا كان يدا بيد، يعني لابد من أن يكون في نفس المجلس. معنى هذا أنه يشترط لصحة عقد الصرف في الفقه الإسلامي أن يتم فيه التقابض قبل تفرق العاقدين، سواء كان الصرف بيع جنس بجنسه كذهب بذهب، أو كان بيع جنس بغير جنسه كدولار بجنيه استرليني أو جنيه مصري بدولار. وهذا ما عليه إجماع العلماء،
يقول ابن قدامة: الصرف بيع الأثمان بعضها ببعض، والقبض في المجلس شرط لصحته بغير خلاف. قال ابن المنذر: أجمع كل من نحفظ عنه من أهل العلم على أن المتصارفين إذا افترقا قبل أن يتقابضا أن الصرف فاسد. فالأوراق النقدية قائمة في الثمانية مقام ما تفرعت عنه، وبدل عما حلت محله من عملات الذهب والفضة، وما كان منها متفرعا عن الذهب فله حكم الذهب، وما كان منها متفرعا عن الفضة فله حكم الفضة. والأمور الشرعية بمقاصدها ومعانيها لا بألفاظها ومبانيها، وأنها إذا زالت عنها الثمانية أصبحت مجرد قصاصات ورق لا تساوي شيئا بعد إبطالها شيئا مما كانت تساويه قبل إبطالها. إذن فلها حكم النقدين الذهب والفضة مطلقا، لأن ما يثبت للمبدل عنه يثبت للبدل، وهو قول عند المالكية والشافعية ورواية عن أحمد اختارها ابن تيمية وابن القيم، وهو ما نص عليه قرار المجمع الفقهي الإسلامي التابع لرابطة العالم الإسلامي، وقرار مجمع الفقه الإسلامي التابع لمنظمة المؤتمر الإسلامي، واللجنة الدائمة للبحوث العلمية والإفتاء، ودار الإفتاء الأردنية، وهيئة كبار العلماء بالسعودية، والشيخ عبد العزيز بن باز، والشيخ ابن عثيمين، والشيخ عبد الرزاق عفيفي، والشيخ عبد الله ابن عبد الرحمن الغديان عضو هيئة كبار العلماء وعضو اللجنة الدائمة للإفتاء، والشيخ عبد الله القعود، والدكتور مطلق الجاسر عميد كلية الشريعة بجامعة الكويت، والدكتور سامي السويلم، بل هو يكاد يكون قول جمهور الفقهاء المعاصرين. وذلك لما يأتي: أولا أن العملة الورقية أصبحت ثمنا، وقامت مقام الذهب والفضة في التعامل بها، وبها تقوم الأشياء في هذا العصر لاختفاء التعامل بالذهب والفضة، فتطمئن النفوس بتمولها وادخارها، ويحصل الوفاء والإبراء العام بها، رغم أن قيمتها ليست في ذاتها وإنما في أمر خارج عنها، وهو حصول الثقة بها بوصفها وسيطا في التداول والتبادل، وذلك هو سر مناطها بالثمانية. ثانيا لأن التحقيق في علة جريان الربا في الذهب والفضة هو مطلق الثمانية، وهي متحققة في العملة الورقية. بعد هذا التمهيد الذي لا غنى عنه نبين صور التداول في الذهب وحكم كل صورة. الصورة الأولى من صور التداول في الذهب أن يكون التداول فوري في الذهب والفضة، فتوجد السلعة والسعر في الحال، فيتم البيع والشراء وقبض الثمن والذهب في نفس الوقت ونفس المجلس، فهذا جائز بإجماع الفقهاء. الصورة الثانية التداول من خلال البطاقات الائتمانية أو ما يعرف بالفيزا كارد، وهذه الصورة لا تخلو من أمرين: الأول أن يكون الشراء ببطاقة ائتمانية غير مغطاة، بمعنى غير مسبوقة الدفع، وهي البطاقات التي تصدرها البنوك للمشتريات، ولا يكون العميل قد وضع بها رصيدا مسبقا، وإنما يشتري ويتم الخصم خلال شهر أو أكثر حسب نوع البطاقة الائتمانية، فيشتري المشتري الذهب ويقبضه ويتأخر استلام البائع للثمن، فالبيع في هذه الحالة لا يجوز حتى يتم استلام الثمن ودخوله إلى حساب البائع. الصورة الثانية من صور الشراء بالبطاقة الائتمانية الشراء ببطاقة الخصم أو ما يعرف ببطاقة الديبت كارد أو البطاقة مسبقة الدفع. هذه يكون بها رصيد مالي بمقدار ثمن الذهب أو يزيد، فهذا النوع من البطاقات وما في حكمها مما يتم فيه استلام البائع للثمن فورا واستلام المشتري للذهب فورا، هذه الحالة أيضا يجوز من خلالها بيع وشراء الذهب والفضة. الصورة الثالثة بيع وشراء الذهب بالشيكات، وهذه أيضا لا تخلو عن صورتين: الصورة الأولى أن يتم بيع الذهب بالشيكات الحالة، أي يستطيع الصائغ أو البائع صرف هذه الشيكات فورا، ويتم استلام الذهب وتسليم الشيك في مجلس العقد، فهذه الصورة جائزة لا خلاف فيها ولا إشكال. الصورة الثانية أن يتم بيع وشراء الذهب بالشيكات المؤجلة، أي كتب على الشيك تاريخ متأخر عن تاريخ شراء الذهب ولو بيوم واحد، فهذه المعاملة تكون محرمة لأنها أخلت بشرط التقابض في مجلس العقد. الصورة الرابعة من صور التداول على الذهب أن يكون شراء الذهب بالأسعار الحاضرة في سوق العملات، ويتم تقابض البدلين حكميا بأن يتسلم كل منهما الوثائق المثبتة للبيع والشراء،
فهذه الصورة من صور بيع الذهب والفضة أيضا جائزة، وهو ما دل عليه قرار مجمع الفقه الإسلامي التابع لمنظمة المؤتمر الإسلامي واللجنة الدائمة في السعودية، وبه أفتت لجنة الإفتاء الأردنية، وذلك لأن الأمر بالقبض ورد في الشرع مطلقا، وما ورد مطلقا في الشرع وجب الرجوع فيه إلى العرف، وقد جرى العرف باعتبار القيد المصرفي قبضا صحيحا، على أنه ينبغي هنا أن ننبه على أنه يوجد فرق بين القبض الحكمي وتسجيل العملية في قيد المتعامل. فظن بعض المفتين أن مجرد تسجيل العملية في قيد المتعامل لدى شركة الوساطة أنه قبض حكمي، وهذا ظن خاطئ، لأنه يوجد ما يسمى بالتسوية المالية أو ما يعرف بالنظام السبوت، وهذه التسوية لا تكون إلا بعد مرور يومين عمل على أقل تقدير، وقد تزيد عن ذلك. فهناك فرق إذن بين إجراء البيع والشراء وبين التسوية، فإجراء العقد قد يتم في ثواني، أما التسوية فهي تعني دخول المبلغ في حساب المشتري ودخول العوض الخاص به في حساب البائع، بحيث يمكن لكل طرف أن يتصرف في المبلغ لمصلحته الخاصة بالسحب وغيره، وبهذا يتحقق التقابض بين الطرفين. لا يوجد حتى الآن في سوق العملات الدولية تقابض أو تسوية فورية تتم في لحظة إنجاز العقد. الصورة الخامسة من صور التداول في الذهب من خلال عقود المستقبليات والعقود الآجلة والعقود مقابل الفروقات، وهذه الصور من التداول لا تجوز شرعا، وذلك لعدم توافر مبدأ التقابض في نفس الوقت بين البائع والمشتري، فلا يتم التقابض في مجلس العقد لا حقيقة ولا حكما، وهو كما قلنا من شروط البيع في الأصناف الربوية ومنها الذهب والفضة والعملات الورقية. بتحريم التداول في الذهب من خلال العقود الآجلة وعقود المستقبليات والعقود مقابل الفروقات صدر قرار مجمع الفقه الإسلامي التابع لمنظمة المؤتمر الإسلامي والمجمع الفقهي الإسلامي التابع لرابطة العالم الإسلامي، وهو ما أفتت به اللجنة الدائمة السعودية ودار الإفتاء الأردنية. بقيت مسألة لكن سنفرد لها حلقة بذاتها حتى لا نطيل عليكم، وهي حكم تداول الذهب والفضة من خلال البورصة. فهذه هي أهم صور بيع وشراء الذهب من خلال منصات وتطبيقات الإنترنت. أما ما هي المنصات والتطبيقات التي يتم من خلالها فهي عديدة مختلفة، ولذلك فضلنا أن نعرض للصور لا للمنصات والتطبيقات. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. على خير نترككم في حفظ الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.